كانت عندنا مقابله كاس في سوسه احنا والترجي، وقبل مده فزنا باول كاس تاع اول كاس تونس اللي فاز بها النجم الساحلي في النهائي ضد الترجي، ولكن ما عندها حتى دخل في المشاكل، حتى دخل. في العودة deuxième tour نتاع ال coupe de Tunisie في استاد معروف à l'époque، نخسروا 2-1. À l'époque المنافسين ما عندهمش الكراهب بعدد كبير وما عندهمش كذا، تكسرت estafette. قالوا عملوا، مش هما، ناس اخرى عملت ملف لبورقيبه اللي كسروا الكارات نتاع ال touristes، وبورقيبه حب يلانسي touriste في tourisme في سوسه. هما les supporters de l'Étoile. وال supporters نتاع l'Étoile، وعمل لك فسخ عليه الاسم هذا، نحى complètement. قعدت ثلاثة أربع جمعيات حاجتها بيا باش يتبعوني الأولاد، حباشة وبن عمر ومحفوظ وقنابة. تحية لهم كل. هذوما كل باش يتبعوني. المساترية على اللاويتي، نهار عند بورقيبة في تونس ونهار عندنا احنا في سوسة لوج علينا. ولكن أنا أعطي كلمتي، وكنت مغروم ونحب النادي الافريقي. قد ما قريت في تونس، كنت نسكن في باب جديد عند الهادي حموديه، والحجام نتاعي في باب جديد مقابل local، توا حي ولاباس عليه مصطفى وعنده القدم الكل. نهار اللي جاوا لسوسه باش نمضي ال licence، عطيتهم موعد قدام l'hangar نتاع سوسة والمحكمه. هادي حموديه كي حل الجبيرة نتاعو ما لقاش ال licence، قال لي غدوه. قلت له غدوه هنا فرد بقعه، يعني مغروم شاهي شاهي شاهي، c'est une date واللي تحب انت. بعد خارج من هكاك وبو معز دريس هابط من الكرهبة ماشي قهوة تونس، قال لي جماعة تستنى فيك. شكون يستنى فيها؟ هو كنت معاهم جماعة ال club. انا club نلقى ال comité نتاع Stade Toulousain، الدكتور العتوي ومصطفى عمارة، وال futur comité de l'Étoile محمد دريس، اول مرة باش يولي مسؤول. لا لا، لا. عامة ال fusion. عامة ال fusion هذه. fusion Stade Tunisien l'Étoile. Stade Toulousain. نمشي للبلديه نلقاهم كلهم قاعدين في بيرو كلهم ويستناو فيه. قالوا لي شوف، كان مش تمشي والمستير ومستير تهز titre ابدا كل l'Étoile مازال ترجع. صحيح. ولهذا باش تمشي مع Stade Toulousain، الاولاد زاد كيف كيف، ال supporters كيف كيف، وان شاء الله نوصلوا لل finale de la coupe de Tunisie مع Stade Toulousain. وعلى دورة بورقيبة ال fameuse يزعم على ال piste وكل l'Étoile l'Étoile l'Étoile، exactement اللي قالوه كله صار، اللي قالوه الكل في ال finale، العباد كلها ب l'Étoile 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 ورجعها. معناها لا تداخل، هو اعطانا الصورة كما ينبغي واحد لحمه وشوي. شبيك quand on était gosse، quand on était gosse، quand on avait 12 ans، نطلعوا للستاد، فما الزيتونات هذا ستاد، باش نتفرجوا في الماتشات. les joueurs de l'Étoile، نهار امي بعثتني القباجي نشري في الخبز، لقيت ال joueur باجي mon idole، الباجي نتاع l'Étoile mon idole. الباجي بوعشيري. وقت اللي شفته قدامي نسيت الخبز وكله، مشيت ندق على الديار الكل باش نقول لهم شفت الباجي. joueur de l'Étoile ما شفتش، ماهوش talon gris. Eh ben. شبيك؟ يعجز الكلام. رفعت الاقلام وجفت الصحف. كان فما challenge كبير. الملاعبيه نتاع الملعب السوسي valables، très valables. l'arrière central حمادي ابراهيم titulaire à part entière، خواجه l'arrière gauche titulaire، المزيان عمر المزيان joueur de milieu titulaire، يعني لاباس عليها، ولكن pas pour aller trop loin، une finale de coupe et cetera. Eh ben parfois نمشيو en stage قبل ماتش كبير. فما اللي يروح لحومته ويحكي مش على ال stage، يحكي على لانزاسا قد هكا ويحكي على كذا ويحكي على كذا. c'est humain. C'est humain. كان تشوفوا في البلاد العربي شي وين يسكن، كيفاش يخدم، فما ظروف. معقول. فيه. لا، سؤال سي مجيد، شكون هم اللاعبين اللي لعبوا في ال finale من جماعة ستاد؟ هما مش برشا. لا. قداش هما؟ أربعة خمسة. أي voilà. أربعة خمسة bien sûr. ذكرهم. l'Étoile نتذكر حمادي ال meilleur. علاش حمادي ال meilleur؟ On l'appelle au Stade Toulousain Hamadi le meilleur. أما ils ont retenu، le petit peuple a retenu حمادي ال meilleur. حمادي خواجه اللي توفى عام الاول في لندن، مشى يطلع على ولده، جاي يعمل في بان وقعد غادي. عمر المزيان. عمر اي entraîneur تاع l'Étoile. اللي رانا درب l'Étoile، درب لبنان، درب في الخليج. لبنان. في لبنان في النجمه، كان الفريق اللي مشيت وخلى prestation باهي برشا. والله يرحمه عليا l'ailier gauche، عليا l'ailier gauche Stade Toulousain لطيف. مشينا en stage القربص وعطاونا ال terrain تاع سليمان، عطاونا ال terrain تاع سليمان باش نتريناو غادي. ذبحوا لنا العلالش. كي رجعنا للوتيل، الملاعبي vraiment باش تعرف، الملاعبي مشات طلب باش بعتش. قال لي العلوش هذا نسكن في باب القبلي، نتشاركوا عليه اربع جيران. بس ما جيت قال لي مش واحد يخرف. باهي هذه. شكون في سوسة في l'Étoile، في التاريخ l'Étoile وكل حتى واحد ما ينسى عليا، حتى واحد ما ينسى عليا. l'équipe nationale في طنبوكها، طنبوك نور الدين ديوا والجماعة الكل، واستدعاه l'entraîneur national، l'entraîneur تاع Stade Toulousain في l'époque فرنساوي. Stade Toulousain عملته réception، اللي هو مشى l'équipe nationale، جات معاه مرته وزوز بناته فرانسيس. L'entraîneur الفرنسي قال له: qu'est-ce qu'il pense de l'ambiance في l'équipe nationale، les entraînements وكل؟ ما يعرفش بالفرنسيس بالكل. الله يرحمه سي مصطفى مارا قال له: يسأل فيك على الاجواء في المنتخب، في l'équipe nationale. قال له عمل لك اش باش نقول لكم، المنتخب هذا لانزاسا قد نكا. توا ولادنا كيفاش تخرج. توا ولادنا بتاع قبل وين نتقابلوا برا في القداش نجبدوها كيما لانزاسا قد نكا. مش تقتلنا بالضحك اكثر منك في المنتخب.